بتعملي ايه يا ام محمد؟ بعمل محشي. شنو هو المحشي هذا؟ نهار كله هما محشي محشي، والله شتيتو يا سيدي بنزيدك. مشيت عملت محشي. توريهم حلة المحشي يا اخواتي. ايش نحويلكم؟ السلام عليكم. بونجور بونجور تو الموند، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله يا ربي تعدي وقت ممتع على القناة وعلى الفيديو هذا بالذات، لانه في يوميات حلوه برشا تعرفونا. il y a des plats aussi que je préparais qui sont un peu spéciaux quoi. Bon là je prépare le pain. Le pain en France, le baguette في فرنسا 1 euro، توصل حتى ل 2 euros. الكاليتي معناها ça dépend. Donc là je prépare le pain à la maison. نحضر نعمل كعبات رقاق اللي يقول لك، فهمت لي. اليوم اطباق متنوعه عالميه. تفرجوا على الفيديو. اللي مازال ما عملش ابونمون يعمل ابونمون. فاش تستناو؟ حطوا لي جيم، شجعوني. يلا مرحبا بكم. لهنا حضرت عجينه اللي قلت لكم باش نعمل خبيزات في الدار. الحقيقه الاغلبيه نعمل خبز في الدار، ما نشري، مش ما نشريش، ما الخبز في الدار يولي انفع ومصلي على النبي تنزل فيه بركه ربي. لهنا باش نعمل خبيزات رقاق فارينه ساك. الحقيقه ما عملتش بالسميد اليوم، اما مساسه نعمل راني سميد وفارينه نكور كويرات كيف هكا، وباش نخليهم يخمروا خميره بولونجير. باش نخليهم يخمروا لهنا في عقلهم سويعه هكاك حتى لين معناها يضاعف الحجم نتاعهم. اما راهو معروك بالكدا بالكدا. شوفوا العجينه ما شاء الله سمحه، معروكه مليح، فهمتوني؟ دونك ما شاء الله طايح خير وبركه. بالنسبه للبلا اللي نحضر فيهم اليوم، الصغار يحبوا على الجاتو شوكولا. ان شاء الله باش نعملوا جاتو شوكولا. الخبز هذايا عاملين كمونيه. المفاجاه الاخرى تشوفوها ان شاء الله في الفيديو. تبعوا وشوفوا بالحق المبدعه الفنانه. ان شاء الله يعجبكم. دونك هذه الخبيزات اوكا باش نخليهم يخمروا ان شاء الله، ربي يعيننا عليهم. نطيب على الغاز الحقيقه عادي. قديش توحشت الخبز اللي على الحطب وخبز الطابونه في تونس. والله دوب نروح نكلم امراه تحضر لي طابونه خبز نشبعوا فيها، والملوخيه في تونس، واللفت والخبيزه والدواره. يكذب عليكم ما فماش هنا في فرنسا، راه ما فماش حاجات اللي بالحق لوجوا عليهم. دونك نحاول نعمل 4 خبيزات هكا هو يكفي الحقيقه. ما شاء الله ربي حنا بخير وناكلوهم به. لهنا كمونيه نطيب فيها. عملتها بشويه كبده وقلب نتاع بقري، شويه تونه هكا هبره نتاع مقصه، خليها تغلي طيب. نودكم ولا نشهيكم. وعملت يا جماعه صوص طوماط ديالي. شريت طماطم، شوفوا محلاها هذه بالحق ننصحكم بها. اللي تجربوا تعملوا صوص طوماط فريش في الدار. دونك تشريوا طماطم، هني الطماطم رخيصه الحقيقه مش غاليه. تقريبا 1.5 حاجه الكيلو من الكعبه. ما شاء الله الكعبه كبيره. نشري حكايه كيلو ونص 2 كيلو، نقطعهم نعمل معاهم راس بصل 4 5 حشانيكم سنون ثوم. نحطوا الكل يتقلى، من غير ما نزيدوا ماء. هذا ماء تاع طماطم ناتشوريل، ونزيدوا مغرفه فلفل هروش هذاك المهروش، ملح فلفل اكحل وتابل، ولا اله الا الله محمد رسول الله. ونفوح الكل كي ونخليها تغلي حتى لين هكا تغلي شويه، حكايه ربع ساعه. نسكر عليها ومن بعد نمشي نعملها، نعاود نرحيها تولي لي سوبل. هذه نسحقها في كل شيء. نحط منها في المقارونه، في الصلصه، في العجه، حتى في الكسكس. نحط منها مغرفه زوز خاطر مفوحه ما شاء الله. وخير 1000 مره ما اللي يشريو فيهم لي بواط اللي حاضرين. دونك ننصحكم بها، هذه هايله. وبعد نعبيها في البيبسات بالله ونحطها في الفريجيدير. روعه. هذه الصلصه معناها مشيت رحيتها. شوفوا محلاها وما بنها ومحلى لون. اجا في الضوء هكا صور دالي. هي ما عادش تظهر لكم ولا شفتوا لونها محلاه. حطيت فيها مغرفه فلفل احمر باش عطاتني كولور، وفلفل مهرش. حطيتش طماطم كونسونطري، حطيت طماطم كان الكعب ناتوريل. معناها هذه صوص طوماط والله تصلح لكم في البيتزا، تصلح لكم في المقارونه، في المبقبق، في العجه، في نامبورت والله. كسكسي محكحك زايده تحقها حاضره باش مفوحه بالهروش بالتابل والثوم
مفوحه كل شيء حاصلوها، حتى ملحه مريقله نعبيها بيبسات كيف هكا ونستحفظ بها في الفريجيدير. وكل مره بون هي هذه ما تفوتش اسبوع يعني بالنسبه لي، خاطر ما شاء الله يعني طيبوا المكرونه والبيتزا وكل هنا يحبوا، فهمت؟ دونك اني نعمل منها ديما الحقيقه نقاها. اما خير ولا طماطم تفسد لي في الفريجيدير وتتلوح. قولوا لي شنو رايكم في الفكره هذه، واذا كنتم تعملوا فيها ديجا من قبل صح عليكم ديجا حاجه باهيه. والمراه المقديه تعرف حاجتها تعملها معناها مريقله. دونك نعبيو بالسياسه لهنا، نحاول اني ما نكبش. اذا كان عندكم اقناع ولا خير، اني ما عنديش اقناع الحقيقه. نعبيها هكا بسيط باللاري بداوه نحط في الفريجيدير. اني هكا نجتهد الحقيقه، نحب نلقى حاجه معناها افكار اللي تساعدني في الغربه. كما تعرفوا كل شيء لهنا معلب راهو، وكل شيء راهو معناها غالي، وكل مع الانسان يلزمو يستحي تو معلب. تعرف عليه من مره شريت معناها صوص طماط معلبه، نلقى حاطين فيها يحطوا فيها النشا والسكر، فهمتوني؟ مواد حافظه ماهيش صحيه الحقيقه. تولي تاخذ طماط، هي ديجا حتى الطماطم معناها الله مداويه، مش هكا الطماطم الطبيعيه. الطماطم الطبيعيه هنا غاليه، فهمتوني؟ هذه تبدا مكعبره وتبدا كبيره الكعبه، احنا نقولوا نتاع بالدويات. اما الواحد يحاول انه ما يزيدش يشريها معناها معلبه وكهو، يحاول انه ياكل صغيرات وحاجه صحيه وبنينه. دونك هذه اقدر ما شاء الله عملت لي 3 دبابس منهم دبوسه نتاع كيلو، معناها ما شاء الله كونتيتي كبيره في كل شيء، تجي في كل شيء، كسكسي بالخضره، في كل شيء. كما تعرفوا احنا في تونس الحقيقه ماكلتنا مطمطمه ومحرحره، دونك لازمتنا هذه. ومن بعد انت زيد تفوح كان تحب عليها طماطم اخرى كل. دونك فرجوا كونتيتي ان شاء الله. زيت سخونه هي، نخليها تبرد شويه ومن بعد نسكر عليها ونحطها في الفريجيدير. هذوما الخبيزات ما شاء الله خمروا باللي يجي صحيتي بالزيت. شوفوا ما شاء الله حطيتهم في الفور ديجا هو سخون، قليت فيه الكاكاويه. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله الحقيقه بالزيت. ونمشي نحلها بالخبيزه هكا. شوفوا كيفاش مفشفش وكيفاش عامل امبولات. قرب هكا شويه التصوير، شفتوا كيفاش مفشفش وعامل امبولات. هذيك تطلع لك تهب الخبز يطلع لك رقاق عزيز وغالي. دونك هنا باش نمشي تو ديريكت للقلايه. توا نجي لهنا للطاجين ديجا حطيته يسخن، وباش نحطك الخبيزات. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. نسايس روحي. هذا خبز الحقيقه مش ملاوي، خبز عادي على خاطر رقاق، على خاطر باش ناكلوا به الكمونيه ان شاء الله. كل شيء في الدار تعملوا بنين. كل امراه اللي هي بالحق تحسب روحها مجديه تعمل حاجتها في الدار. هذيك الكمونيه ما شاء الله على كمونيتي، راهي ريحه راهي فيحه راهي ريحه ما شاء الله ما شاء الله الحقيقه روعه. هنا باش نخليها تطيب هذوما الخبيزات. توا كملت ما شاء الله كل شيء، حتى نوريكم من بعد الحكايه الخبز يطيب. لازم تفرق ديفيسيل كو وتفرق دي زمين تصنبغلي. اليوم يا سيدي بن سيدك قررت باش نعمل محشي نتاع مصر. عرفتوه المحشي تاع محشي كرنب ومحشي فلفل ومحشي يعني محشي اللي بالرز عندي صديقتي المصريه بتعملي ايه يا ام محمد؟ بعمل محشي. شنو هو المحشي هذايا نهار كله هما محشي والله شتيتو يا سيدي بن سيدك. مشيت عملت محشي توريهم حلة المحشي يا اخواتي، محشي فلفل وكرنب. شاي طيبه نودكم وانا نشهيكم. هذاك الدجاج طيبته في الصوص نتاعو. الصوص هذيا اللي معناها نتحصلوا عليها هي اللي باش نسقي بها الحله نتاع المحشي. انا مش نعمل كما مصر بربي يا خواتنا اللي من مصر ما تحكوش عليا راني هي شهوه.
فهمت، جربتها الحقيقه عجبتني. وتعرفونا برشا ما تسالونيش على الريسيت على خاطر اني بالحق معناها عملت مجهود فيها جبار جبار. هنا نشعل الغاز ونبدا نسقي فيه باك الصوص هذيكا. اني عملته شويه مطمطم ومحرحر خاطر كما تعرفوا احنا في تونس نحبوا الحاجه المحرحره وصغاري يحبوها زاده. لهنا نغم عليه بالصوص ونخليه يطيب. هذايا دجاج بالنطاب، زدتو صلصه وكل شيء وحضرته باش نحطه في الفور يتحمر، يعني المحمر نتاع مصر. وهذا المحشي، حلة المحشي تو باش نغطي عليها ونخليها تغلي حتى لين تشرب الصوص نتاعها الكل ويطيب الكل. على فكره راه ما فيش عظام المحشي نتاع مصر. باهي حتى نوريكم في الاخر بالكل كي تحضر الوصفه. الله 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 الله، المحشي هذايا تتصور جنبه تعمل معاه سيلفي. روعه روعه يا هبل ما شاء الله. عطا نشوفوه بعد تالي على الطاوله. البنة البنة حضرت، شوفوا التحميرة يا عيني يا عيني. يا مصر رانا نجمو نعملو كيفكم ونفوتكم شوية الحقيقة. شوفوا ما شاء الله. يا يا ياي يا يا ياي يا يا ياي من نارو ما شاء الله ما شاء الله. خليه يبرد شوية ويتشرب. روعة روعة. باش نوريكم كيفاش. تفرتت هذي لحظة. هاي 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 هاي. بسم الله ما شاء الله. صحة وبالشفاء لينا تاكلوا ما كنتمش مغبونين. يا سيدي هذه كمونيتي حضرت نودكم ولا نشاهيكم. هذوما الخبيزات راهم حضروا. شفتوا الرقاق محلاه ما شاء الله. هذيك هي العيشه في فرنسا، الواحد يتصرف كيف كيف كما في تونس كما في فرنسا. المشاكل بارتو فينانسيرمون والله زاد كيف كيف ازمات موجوده، لكن باقي دما العبد يقول الحمد لله. راهم الاطباق ما عملتهمش كل فرد نهار، كل نهار بالطبيعه عملت طبق مش الكل باش ناكلوهم فرد نهار. اما اني عملت فيديو معناها جمعت فيه معناها نوع شويه من الاطباق وحبيت نشاركهم معاكم. ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله يكون خففت عليكم. ومرحبا بكم. ما تنساش باش تحطوا لي لايك ولابوني.